والله انا ملاحظ ولا حبيت اقوله والله. عشان ما تجرحني. ما بي طيب يعني. صدقني اني بعترف. موقف صار لك من وراء الكواليس او موقف فاضي. لا موقف مضحك فاضي. شوي. لا مضحك. ما عندي مواقف كثير انا مضحك. لا انا بقول موقف. يلا انا بقول دام كذا. لا بس بسيط. انا احب انام صاير واجد من تالي والله. انا ملاحظ ولا حبيت اقوله والله. عشان ما تجرحني. ما بي طيب يعني. صدقني اني بعترف ما عندي مشكلة. قول يا ففي مشهد نايم صدق يعني كان في غيبوبة بعيد الشر عن وسامي. سحبتها نوم صدق. مو هنا المشكلة. شلون اكتشفوا اني انا نايم حقيقة؟ نقلي الموضوع ده على فكرة، بس ما حبيت افاتك فيه شخرت. بأمانة. نعم شخرت. نعم والله انت والله لا ما نمت. في فرق بين نام وتشخر. ايه يعني وخربت المشهد. خربت المشهد. هم قالوا لا في شيء غلط. لا يا حبيبي انت في غيبوبة جالس تشخر. فاكتشفت هنا اني انا في عالم وش الغيبوبة اللي شاخر فيها. معروفة الحالة دي، مر بها. قالوا انا بوصلوا لك اياها. وصل لي العلم ترى هذا اللي وصلني. سجلوه على فلاش ترى.